بس اودي لك فعلا هو اسلخ وما اسلخ لك، تزعل مني يعني؟ تزعل. لا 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 لا. كفاية يا الله، شو جايبة تجيبه يا شامس يا زلمة. وين جاك؟ طب ليه خبط وين جاك؟ الشمس قويت علينا. والله بيصور الدنيا. طيب شو يعني ما تصور عادي، شو يعني؟ شو يا الله، هيك جبتك، هيك جبتك.